بسم الله الرحمن الرحيم. ماتش عنوانه حاجة واحدة، انتوا اللي حطيتوا نفسكم في الأزمة دي، وانتوا اللي لازم تخرجوا نفسكم من الأزمة دي برضه. شوط أول استحواذ وخطورة وفرص ومفيش حد بيخلص. كرة لكهربا، كرة للشحات، انفراد لتاو، تسديدة قفشة، كرة رامي ربيعة، كل ده ومفيش حد بيترجم الخطورة والاستحواذ لأهداف. ننزل الشوط التاني بقى نكمل ضغط. فين الضغط اللي كان بيحصل النهارده؟ هو ده الاهلي؟ ده الاهلي اللي هيلعب الجمعه الجايه مع الاتحاد في كاس العالم؟ احنا عايزين الاهلي بتاع السنه اللي فاتت. الاهلي ده مش عارفينه. ما عندناش حد يخلص معقول، المنظومه كلها مفيش لاعب قادر يخلص. المدرب شغال معاهم على ايه؟ لما مفيش حد قادر يخلص، المدرب شغال معاهم في التمرين على ايه؟ ازاي 90 دقيقه ماسك كوره وضاغط ومستحوذ ومفيش حد يترجم فرص؟ الشوط الثاني احنا ادينا فرصه لبلوزداد ان هو يبقى فيه ثقه يمسك الماتش، علشان احنا نازلين هاديين، مش نازلين عشان نكسب. الاهلي كان نازل الشوط الثاني مش عشان يكمل ضغط ويجيب جون واتنين، لا ده كان نازل خلاص بقى، يعني زي ما تيجي. ليه؟ البهوات اللي قاعدين بره دول لازمتهم ايه؟ كابتن الفريق اللي بيقود اللعيبه في الملعب لازمته ايه؟ ده احنا عندنا ماتش مهم يوم الجمعه مع الاتحاد. ازاي هنلعب في كاس العالم ازاي بالمنظر ده؟ لازم تخرجوا نفسكم من الموقف ده. دلوقتي انت 5 نقط، وبلوزداد ومدياما 4 نقط، ويانج افريكانز نقطتين. يعني ماتش واحد يعديه، ويعدي فرقتين كمان عليه، تنزل انت تالت المجموعه. هو ده الاهلي في المجموعات؟ المجموعات بتبقى صعبه علينا شويه، يعني بنعديها بصعوبه، بس مش بالمنظر ده، مش كده. يا ريت نفوق بقى عشان جاي لنا كاس عالم، ولا بالمنظر ده هيبقى فضيحه. فضيحه في كاس العالم لو لعبنا بالمنظر ده. سلام.